السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا الآن في القطار، لكن أحببت أن أفيدكم وأفيد نفسي أولا بحديث للنبي صلى الله عليه وسلم. معناه من قال هذا الحديث قبل النوم غفرت ذنوبه ولو كانت مثل زبد البحر. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قال حين يأوي إلى فراشه لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، ولا حول ولا قوة إلا بالله، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، غفرت ذنوبه، أو قال خطايا. وشك الراوي الحديث في لفظ وإن كانت مثل زبد البحر. هذا الحديث أيها الإخوة والأخوات حديث عظيم وعظيم جدا، لابد أن نتذكره قبل النوم ونقوله بإذن الله تعالى. لايك واشتراك، والسلام عليكم.